اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه اضافه اطار من اوراق الشجر لورده متعدده الطبقات. ممكن نعمل الورده من طبقتين زي دي بالظبط كده، وممكن اعملها من 3 طبقات او حسب عدد الطبقات اللي احنا حابينه. وبعد كده بضيف اطار اوراق الشجر للورده. وكنا مع بعض اخدنا او شرحت كتير معاكم الوردة المتعددة الطبقات في اكثر من فيديو، لكن هكررها تاني معاكم النهاردة ونشوفها من البداية. اول طبقة من الوردة متعددة الطبقات هعمل مجموعة من السلاسل مكونة من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. هقفلهم بمنزلقة في اول سلسلة انا اشتغلتها، وداخل الدايرة او الحلقة اللي عملناها هشتغل 7 غرزة نص عمود. هرتفع دلوقتي 4 سلاسل، 1 2 3 4. السلسلتين اللي هي ارتفاع غرزة النص عمود والسلسلتين التانيين المسافة ما بين الفراغ اللي احنا عاوزينه زي اللي احنا شايفينه ده، المسافة دي بتكون هي السلسلتين الزيادة. هشتغل 7 مرات غرزة نص عمود. ادي اول واحدة، سلسلتين، وهكمل تاني لغاية ما اوصل لعدد 7 غرزة نص عمود. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني وده 7 غرزة نص عمود. قبل منهم بشتغل سلسلتين اللي هي مساحة او مسافة الفراغ كده، 7 مرة ادخل فيها غرزة نص عمود. بالشكل ده بقى عندي 7 فراغات، وانا عايزة اعمل وردة مكونة من 8 بتلات او 8 ورقات، يبقى فاضل لي كمان فراغ. بس في الفراغ الاخير انا مش هدخله بغرزة النص عمود، انا هعمل سلسلتين وبعد كده هوصل للغرزة التانية اللي انا ارتفعت بيها، السلسلة التانية اللي انا ارتفعت بيها في بداية السطر. هقفل بمنزلقة بالشكل ده. بالشكل ده بقى عندي 8 فراغات، نعدهم 1 2 3 4 5 6 7 8. هبدأ اشتغل داخل كل فراغ غرزة حشو، بعد كده 4 عمود بلفة، بعد كده هقفل بغرزة حشو، غرزة حشو، بعد كده 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4 داخل نفس الفراغ، وهقفل بغرزة حشو. هروح للفراغ اللي بعده وهكرر نفس المسألة، غرزة حشو، 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4، وهنختم بغرزة حشو. هكرر في كل الفراغات اللي قدامي دي بنفس العدد، غرزة حشو، 4 عمود بلفة، غرزة حشو. هقفل السطر وهرجع له. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت خلاص اخر ورقة هعمل فيها غرزة حشو بعد ما عملت 4 عمود بلفة. وزي ما اتفقنا في كل فراغ بشتغل غرزة حشو، 4 عمود بلفة، غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو في الورقة الاولانية خالص من السطر. عايزة ارتفع لطبقة تانية، هرتفع سلسلة وهلف الوردة بتاعتي بالشكل دوت. وزي ما احنا شايفين الاعمدة او النص عمود اللي احنا اشتغلناه ده، انا عايزة ابدأ اشتغل عليهم من تحته كده بالشكل دوت. بدخل في الفراغ اللي قبله، برفع العمود او النص عمود لفوق بالشكل ده بالابرة، وبشتغل بسحب الخيط وبشتغل غرزة حشو بالشكل ده. هشتغل كمان 4 سلسلة، 1 2 3 4. هروح على طول بعد كده للعمود اللي بعده او غرزة النص عمود اللي بعده، وهرفعه لفوق بالشكل ده وهشتغل غرزة حشو. هكرر نفس العملية مع كل غرز النص عمود اللي قدامي، وهشتغل من تحت العمود. بس قبل كده بعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4. هروح لغرزة النص عمود اللي التالية على طول، واخد بالي ان انا ما اشتغلش في واحدة قبل التانية، واشتغل غرزة حشو. هكرر نفس المسألة دي، 1 2 3 4، وهشتغل غرزة حشو من تحت غرزة النص عمود، وهكمل لغاية اخر السطر. هدخل تحت غرزة النص عمود
واشتغل غرزة حشو. وبعد كده اعمل 4 سلسلة، هكرر لغاية ما اوصل للاخر. كده بقى معايا ادي 1 2 3 4 5، 1 2 3 4. كده العمود السادس، فاضل 2، 1 2 3 4. كده العمود السابع. وفي العمود الثامن او الفراغ الثامن احنا كنا ارتفعنا بغرزة سلسلة، هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهروح للسلسلة اللي انا ارتفعت بيها دي وهعمل غرزة منزلقة بالشكل ده. انا كده عملت لنفسي 8 فراغات تانيين اشتغل فيهم اوراق الوردة. هلف الشغل بتاعي كده تاني وهشتغل على وش الوردة. عايزة ابدأ اضيف لون جديد، هجيب اللون الجديد اللي هشتغل بيه، هلف حلقة على الهواء بالشكل ده، وهمسك الوردة بتاعتي، هسحب الخيط وادخل بيه في الحلقة اللي على الابرة. هعمل سلسلة عشان اقفل، سوري، هسحب الحلقة من الحلقة اللي على الابرة واعمل سلسلة عشان اقفل. بعد كده هقص الخيط القديم، هربط طرفين الخيط كويس عشان ما يفلتش مني. وهبدأ اشتغل على الفراغات زي ما اشتغلنا في الطبقة الاولى من الوردة. وطبعا طرفين الخيط بثبتهم معايا في ظهر السلاسل اللي هشتغلها زي ما احنا شايفين كده. كنت في الطبقة الاولى من الوردة بشتغل في كل فراغ غرزة حشو 4 عمود بلفة غرزة حشو، لكن احنا في الطبقة التانية عايزين نبدأ نزود في عدد الأعمدة. عدد الأعمدة اللي هزوده في كل الطبقات بالنسبة لوش الوردة هيكون في كل طبقة هنزيد فيها أو هنرتفع بيها هنزود 2 عمود بلفة في كل فراغ. يعني احنا كنا بنشتغل في الفراغات اللي احنا اشتغلناها في السطر الأول أو في الطبقة الأولى من الوردة 4 عمود بلفة، في السطر التاني أو في الطبقة التانية هنشتغل 6 عمود بلفة لأن احنا ضفنا 2 عمود بلفة. وطبعا غرزتين الحشو اللي في البداية والنهاية دي ثابتة. هشتغل غرزة الحشو لان احنا اتفقنا ان دي ثابتة، وبعد كده هشتغل ال4 عمود بلفة زي ما اشتغلنا في الاول ونضيف عليهم 2، يبقى هنشتغل في كل فراغ 6 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4 5 6. وزي ما اتفقنا غرزتين الحشو اللي في البداية وفي النهاية ثابتة، هنعمل غرزة حشو بالشكل ده. وفي كل طبقة زي ما اتفقنا هنزودها في وش الوردة. بدأنا ب4 عمود بلفة في الطبقة الأولى، في الطبقة التانية عملنا 6 عمود بلفة. لو هرتفع تاني عملت في الطبقة التالتة زودت كمان 2 عمود بلفة لأن احنا بنزود في وش الوردة 2 عمود بلفة، يبقى هنشتغل 8 عمود بلفة. وهكذا كل طبقة هبدأ أزودها هزود في الوش 2 عمود بلفة. تاني هروح للفراغ اللي بعده، هشتغل غرزة حشو 6 عمود بلفة زي ما اتفقنا. خلاص الطبقة دي هنشتغل فيها في كل فراغ 6 عمود بلفة، 2 3 4 5 6. وبختم الورقة بغرزة حشو. بنفس الطريقة هكمل كل الفراغات اللي قدامي، هكمل الفراغات وهرجع لكم. انا كده خلاص في اخر فراغ هشتغله معاكم. هبدأ اشتغل، ادخل اعمل غرزة حشو وبعد كده هعمل 6 عمود بلفة زي ما اتفقنا. بنزود في كل فراغ 2 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4 5 6. في النهاية بنعمل غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو في الورقة اللي قصادي على طول بالشكل ده.
ولو حابين طبعا نرتفع لطبقة تالتة بعمل سلسلة وببدأ ألف الوردة بتاعتي بالشكل دوت، وهشتغل على الأعمدة زي ما عملنا في الطبقة اللي فاتت. هروح من تحت العمود ارفعه لفوق بالشكل دوت واشتغل غرزة حشو. في الطبقة الاولى احنا كنا بنعمل 4 سلسلة علشان انتقل من مكان لمكان تاني او من عمود لعمود. في الطبقة التانية عشان ازود عدد مساحة الفراغ بتاعي هزود سلسلة، يعني انا في ظهر الوردة بزود في عدد السلاسل في كل طبقة بارتفاعها سلسلة واحدة بس، لكن في وش الوردة بزود في كل فراغ 2 عمود بلفة. يعني القاعدة بتاعتنا ان احنا في وش الوردة بنزود 2 عمود بلفة في كل طبقة بنزيدها، وفي ظهر الوردة بنزود سلسلة واحدة بس في عدد السلاسل اللي بتنقل بيها من كل عمود لعمود. كنت بشتغل 4 سلسلة، هزود واحدة يبقى هشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وهروح للعمود اللي قصادي على طول. وطبعا مش هشتغل في اللي تحته، انا هشتغل في الطبقة اللي انا فيها التانية عشان ارتفع للطبقة التالتة واعمل غرزة حشو. بنفس الطريقة همشي 5 سلسلة واروح لكل الاعمدة اللي قدامي دي هشتغل من تحتها غرزة حشو. هكمل السطر وهرجع لكم. كده انا عملت خلاص اخر 5 سلاسل معايا. هروح عشان اقفل الفراغ الثامن للسلسلة اللي انا ارتفعت بيها دي، وهعمل منزلقة وهبدأ الف الشغل بتاعي بالشكل ده، وهشتغل على وش الوردة. وزي ما اتفقنا انا لكل طبقة بزودها في الوردة، في وش الوردة في كل فراغ بزود 2 عمود بلفة. يعني انا لو هعمل طبقة تالتة زي الوردة دي بالظبط يبقى هشتغل في الطبقة التالتة، انا في الطبقة التانية اشتغلت 6 عمود بلفة، لا في الطبقة التالتة هزود 2 كمان عمود بلفة يبقى 8 عمود بلفة. لكن انا هكتفي ان انا هعمل دلوقتي طبقتين زي الوردة دي بالظبط، وهبدأ اضيف الاطار اللي هو اوراق الشجر. انا عايزة اشتغل باللون الاخضر، هجيب اللون الجديد بتاعي، هلف حلقة على الهواء بالشكل دوت، وهسحب همسك الخيط هسحب الحلقة دي اخرج بيها من الحلقة الموجودة على الابرة واعمل سلسلة عشان اثبتها. هقص الخيط اللي مش هشتغل بيه خلاص، هربط طرفين الخيط كويس علشان ما يفلتش الخيط مني خالص بالشكل ده. بعد كده هبدأ اشتغل. انا دلوقتي مش هشتغل طبقة طبعا من طبقات الوردة، لا انا هبدأ اعمل اطار الورق الشجر اللي بيكون في اخر الوردة. دلوقتي هعمل غرزة حشو. طبعا احنا ارتفعنا سلسلة ودي طبعا ارتفاع غرزة الحشو، فانا مش هعمل سلاسل تاني. هبدأ في الفراغ السلاسل اللي قدامي دي مباشرة هشتغل غرزة حشو، وبعد كده غرزة نص عمود، بالشكل ده، وهبدأ اشتغل 5 عمود بلف. ادي 1 2 3 4 5 بالشكل دوت. بعد كده هعمل غرزة بيكو. احنا كنا شرحنا غرزة البيكو في اكتر من مفرش من المفارش اللي اشتغلناها. غرزة البيكو بتكون 3 سلسلة، 1 2 3، وبعد ال3 سلاسل هروح للسلسلة اللي فوق العمود الاخير اللي انا اشتغلته، والسلسلة اللي بعدها بالشكل ده بيكون معايا حرف الفي على الابرة كده، بلف الخيط وبخرج وبعمل غرزة حشو بالشكل ده. عملت غرزة البيكو اللي هي بتكون دايرة فوق الشغل. وزي ما عملت في الجزء اللي على اليمين من ورقة الشجر هروح للجزء التاني هعمل نفس النظام، 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5
بعد كده هعمل غرزة نص عمود، غرزة نص عمود، وبعد كده غرزة حشو، ودي بتبقى ورقة الشجرة اللي بنضيفها للوردة. هروح للفراغ اللي بعده وهكرر نفس الخطوات. هعمل غرزة حشو، غرزة نص عمود، 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. بعد كده بنعمل غرزة البيكو وكرر تاني. غرزة البيكو بتكون 3 سلسلة، 1 2 3. هروح للسلسلة اللي فوق اخر عمود انا اشتغلته بالشكل دوت، والسلسلة كمان اللي بتكون في العمود نفسه، بحيث ان يكون معايا حرف في على الابرة بالشكل ده. هلف الخيط واخرج من الحلقتين واعمل غرزة حشو. كده اكون عملت غرزة البيكو. بعد كده هكرر نفس الخطوات اللي عملتها في النص التاني من ورقة الشجر زي ما عملنا. هكرر 5 عمود بلفة، دي 1 2 3 4 5. بعد كده غرزة نص عمود زي ما عملناها في الجزء الاول من الورقة، وبعد كده غرزة حشو بالشكل دوت. واظبط الورقة بتاعتي زي ما انتم شايفين قد ايه جميلة. هكرر بنفس الخطوات دي بقية الفراغات بتاعت الوردة، بحيث احنا كنا عاملين 8 ورقات للوردة، هكمل كمان 6 لغاية ما اخلص الوردة. وبالشكل دوت نكون شفنا او عرفنا ازاي بنعمل اوراق شجر للوردة او اطار من اوراق الشجر للوردة متعددة الطبقات. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، يا رب يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.